بسم الله الرحمن الرحيم। अस्सलामुअलैकुम मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, आप देख रहे हैं ओपीडिया यूट्यूब चैनल। बिस्मिल्लाह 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 अर्रहमान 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 अर्रहीम अर्रहीम الرحيم الرحمن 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 الرحيم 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 بسم الله بسم الله بسم الله الرحيم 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 الرحمن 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 الله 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 بسم الله بسم الله بسم الله بسم الرحيم بسم الرحيم بسم الرحيم الرحمن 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 بسم الله بسم الله بسم الله الرحمن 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 الرحيم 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 الرحمن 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 الرحيم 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 بسم الله بسم الله بسم الله الرحيم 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 الرحمن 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 الله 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 بسم الله بسم الله بسم الله بسم الرحيم بسم الرحيم بسم الرحيم الرحمن الرحمن
الرحمن. بسم الله بسم الله بسم الله الرحمن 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 الرحيم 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 الرحمن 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 الرحيم الرحيم الرحيم. بسم الله بسم الله بسم الله الرحيم الرحيم الرحيم. الرحمن الرحمن الرحمن. الله الله الله. بسم الله بسم الله بسم الله. بسم الرحيم بسم الرحيم بسم الرحيم. الرحمن الرحمن الرحمن. بسم الله بسم الله بسم الله. الرحمن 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 الرحيم